سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي اللي هي قناة دانا ملوك. كيف ما شفتوا في العنوان، فالوصفة ديالنا هي وصفة فعالة لعلاج السعال ولا الكحبة كيف ما تنسميو عندنا بالدارجة حنا. تناخد واحد الكاسرون، تنغلي فيها الماء حتى تيوصل لدرجة الغليان. تنضيف فيها كيف ما شفتوا معايا واحد الطوبة ديال السكر. انا هنا خديت كاس كبير شويه ديال الماء، لان كعارفين تيتبخر شويه. تنوضع فيه واحد الملعقه ديال الكمون البلدي. ففي الحقيقه الكمون البلدي انا جربت هذه الوصفه لبنتي وجربتها ليا، فهي فعاله للكحبه واحد الشكل عجيب. دونك هنايا تناخد واحد المعلقه، وانا زدت واحد شويه. تنغليهم، تنخليها حتى تتغلى، ومن بعد تنطفي عليها وتنغطيها بواحد الطبسيل حتى تنخليها شي شويه تدفى، شي شويه باش ما يطيرش داك الزيوت ديال الكمون. كيف ما تشوفونا نوضح لكم الحبوب ديال الكمون اللي ما تعرفش الكمون مثلا ولا. فهنايا غادي نصفيها بعد ما خليته ارتاح واحد شويه. غنصفيها في واحد الكاس وتناخدوه قبل من النوم، يعني من بعد العشاء. فنصيحة ما تاخدوش وتخرجوا، ولا تاخدوه في الصباح وتخرجوا يضربكم البرد، فبحال هادشي ما درتوه. دونك مباشرة قبل النوم تناخد داك الكاس ديالي وانا في الفراش ديالي ومغطي بالكواش باش ما يداروش عليا المضاعفات. وبشفاء العاجل ان شاء الله لكم ولوليداتكم.